عن التاريخ. التاريخ، يلا تاريخ، ان شاء الله تجيبونها يا جماعة. التاريخ. الله هذه يستر. الجولة الاولى، يمين ولا يسار؟ يمين. يمين. امام البصرة. بصره، اجابه صحيحه وتستاهلون. شكله علي درجات. لا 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 كذا ما يصير. يلا ما في مشكلة. حلو حلو، يا سلام عليكم فريق. عمر ركز، عطنا جوك يا شيخ. ايش ناظر فيني؟ بتكلم انا، ناظر فيني، ناظر فيني. تراني اسمعك يا سعد. ايوه. اتصلك. سمعتك، قصدك كذا، فهمتك. طيب. صادق. فريق السقاية، برافو عليكم. ننتقل فريق الوفاده، نهدي الصوت. وبرضو عن التاريخ، يمين ولا يسار؟ يمين. يمين. العباسية. العباسية، الاجابة صحيحه. حلوين حلوين. ايوه. والله صح، 100 وما ادري كم، احنا اكثر. عباسيه المفروض. الصدارة تتراوح بينكم وبيننا. والثقة احنا نلعبها، الوحيدين بينكم احنا نلعب الثقة. جميل، احنا نلعب على الثقة. وديكم يمين. والعواقب في الخواتم والخواتيم في العواقب. شكرا. العافية. يلا صح. هنيك على الحكم، هنيك يا تكلمت لك. ابو جميري، هنيك على الحكم. طيب. احبك الله الذي احببتنا فيه. شباب هدوا شوية، هدوا شوية، هدوا شوية. ننتقل فريق الرفاده. يلا رفاده شباب، نسمع الصوت، يمين ولا يسار؟ اختار يمين. يمين يمين. نشوف يمين وش فيها بالضبط. الاندلس. الاندلس. الاندلس، الاجابة صحيحه، برافو حلوين. يا كولر على حبه حبه يا كولر يا كولر يا كولر يا كولر يا كولر يا كولر. ايش هذا؟ عبد الله المواعين. مرة يحبون يشتغلون. طبعا يا شباب، اعلى فريق فريق الوفاده 139 نقطة، ثم السقاية 132، ثم الرفاده 100 نقطة. تستاهلون جميعا. برضو عن التاريخ، الجولة الاولى لفريق السقاية، وشدوا حيلكم. ها يلا، ها بسم الله، توكلنا على الله، اللهم لا سهل الا ما جعلته سهلا. والله شكلها داهية ذا السؤال. وأنت تجعلنا. شكله صح. يمين يمين. يمين، يمين. ماليزيا ماليزيا. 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 ماليزيا، اجابه صحيحه، حلوين. سلامات سلامات سلامات. وخر وخر يطلعون. سلامات كبيرة. والله العظيم دعست برك ريح. وش جاك محمد؟ وش تبغى؟ فرحه يا اخي، اعلى نقطة. احسنت. يلا ننتقل فريق الوفاده. تسمعني؟ يلا ركز يا نواف، نواف، اي ركز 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 يا شباب. يمين ولا يسار؟ يمين. يمين. في افريقيا. افريقيا، الاجابة أوه. شا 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 وفاده هو الباشا، يا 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 يا، ايوه، شا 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 وفاده هو الباشا، يا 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 يا، ايوه، شا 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 وفاده هو الباشا. لا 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 شباب شباب، لا غلط غلط، المخدات. يا ابو يارا، ابو يارا، ابو يارا. معليش شباب، معليش، من السقاية، معليش معليش. ابو يارا. شوفها تحت محمد، شوفها. خالد خالد. ما رميتها، ليش اخذها؟ ابو يارا. هدوا شوية، هدوا شوية يا شباب، خلينا نسمع بس. ابو يارا. معاذ تفضل، بس هدوا شوية يا شباب. يا زياد هدي. يا شباب، زياد، يا ابو يارا. اسلم اسلم. انا ارفع تظلم. تظلم لمين؟ على مين؟ على فريقي. ايوه. من هذا الشخص المدعى زياد. فريق الوفاده وليس الشخص. مش هذا مو فريقك ذا. لا يعني اخطأوا ابو يارا، خليك معاي يا ابو يارا. انا معك معك. اخطأوا على فريقي، ايش اسوي انا هنا؟ وش قال؟ وش قال؟ طلع الخطأ. الجمهور يحكم، وش الخطأ؟ الخطأ انها الخطا يرمون علينا مراكي ويرمون علينا بعض الاشياء. طيب وساكتين احنا. وش طلبكم انتم؟ وش رامين طلبكم؟ علينا هذه يا ابو يارا. اوه يا ساتر يا ساتر. يرضيك ولا لا؟ طيب وش طلبكم؟ امروا، وش طلبكم؟ خصم عليهم. خصم كم بس؟ 200 100 100 100. 100 100. 100. طيب okay، خلينا نشوف حق الرد. زياد تفضل، عندك حق الرد. حق الرد يا غالي، شوف رامينا بملاعق ومويه، احنا ما رميناهم بشيء، هذول شاهدين. والملاعق اخطر من المخدات. احنا ما نبغى منهم اي شيء، الله يسامحهم، الله يسامحهم. ابو يارا قول ما اكلوا قبل هذا. ابو يارا هدوا الصوت، هدوا الصوت، هدوا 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 هدوا. ابو يارا هدوا. معاذ تفضل، هدوا الصوت يا وفاده، هدوا هدوا يا ابو يارا. اسلم. انا يعني بنكون حنا فريق كبار وبرضه حنا بعد بنسامحهم. تسامحهم كبير والله العظيم. يا سلام. يا الله يلا فريق الرفاده، السؤال عندكم؟ يلا الرفاده، الرفاده، بسم الله بسم الله بسم الله. ايوه عن التاريخ كذلك. يمين ولا يسار؟ يمين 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 يمين. الأموية. أموية. الأموية الإجابة صحيحة. لا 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 يا رايق يا رايق يا رايق والله يا رايق. واحدة واحدة واحدة. تحية للسقاية وتحية للرفاده يا شباب. خليك فريقك. حلوين حلوين حلوين. مظبط مظابيط. بسم الله بسم الله بسم الله. طبعا يا شباب، عصيري وين؟ هذا عصيري. شباب يا فرق المشاركة الجميلة، طبعا السقاية والرفادة 155 نقطة والوفادة 148 نقطة. يا سلام يا سلام يا سلام. نقدر نتبرع لهم الحين. واقفين والله انتم واقفين، نعتبرها وصلت. طيب يا سامي نبغى نذبح لهم ذبيحة. ابشر سعدك ان شاء الله. شوفوا الصيحات يا عيال. السقاية يلا.